you. ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟ ومين الواد ده؟ اسمي مازن ومش واد. امال بنت؟ امك حلوة قوي يا لمبي. معلش، اللي ما يعرفك يجهلك. هو انت بتجيب الكلام ده منين؟ عموما اسمي انكل ادهم. جنب بعض. شوف امك بتعمل ايه. انا شايف اهو، انا مش اعمى. ايدك تقيل. لا، امال عاوزه يكشفنا؟ ده اذا ما كانش كشفنا اصلا. طب تعرف انت بتفكرني بنفسي وانا صغير. يوه، مش وقت ذكريات دلوقتي. هنعمل ايه؟ انا هتصرف. المهم انت كمل سرير.